كانت ليلة القدر، كانت ليلة القدر وأجواءها الروحانية في الحرم النبوي الشريف، وبالتحديد من 25 سنة، ربع قرن، سنة 1993. مبارك كان بيعمل عمرة ولابس جلباب، وفجأة سمع صوتا من شيخ يجلس في الصف الأول انتظارا لنفحات ليلة القدر. فجأة مبارك اللي اتفضله أغلب المسجد لقى نفسه وجها لوجه ومع رجل بيوجه خطابه إليه. قلت له اتق الله واحكم بما انزل الله. نعم. ماذا كان رده؟ هو فوجئت بأنه مذعور جدا مما سمع، وأنه أصبح يتلفت يمنى ويسرى يستدعي الحرس، فالحرس هجم عليه بشكل وحشي جدا، أصبح يحيطه ويدفعه إلى أن خرج به من باب السلم. ألقوا القبض عليك هناك فورا. مجرد ما خرج الرئيس بعدها بدقائق كلبش يعني من النوع العربية بالكاوتش على السجادة. والله يا فندم 15 سنة كاملة وأنا أتنقل في أطلس السجون يعني. طيب. اللي عملها حسني مبارك. شحن فورا من السعودية إلى مصر. أنت عارف منظومة فجرة مترابطة بين كل حكام الوطن المنكوب. 15 سنة سجن، من سجن لسجن ومن معتقل لمعتقل، عشان جملة اتقي الله. كلمتين دخلوه السجن، كلمتين كانوا بيعبروا عن اللي في قلبه وقلوب ناس كتير، كلمتين قالهم بمنتهى العفوية تأثرا بالمشهد، بيت الرسول والرئيس لابس جلابية والمكان والليلة، كل حاجة توحي بالعبودية ومنتهى الخضوع لرب الكون. ليلة القدر يا أخي، لكن هيهات الكلمتين دول خلوه يتسجن وينكل بيه 15 سنة. كل ده ليه؟ الجريمة اللي عملها قال له اتقي الله. عاوز تعرف إيه احنا بقينا كده وليه الناس بقت هناك كده؟ لأن أغلب الحكام في بلادنا لا يقبلون إلا بكلمات النفاق والرياء والتعظيم والحب والثناء. المشكلة مش فيهم، المنظومة اتعملت على أساس الفرض المطلق والعياذ بالله. المنظومة اتعملت على أساس الفرض المطلق ونفاقه والتذلل إليه. الكلمات اللي للأسف أحيانا بتصل مع الحكام في الوطن المنكوب أو المركوب إلى حد التأليه والعياذ بالله. الحاكم في بلادنا لا يسمع إلا صوته وصوت من يصفقون ويهللون، ما حدش بيسمع رأي آخر. كلمة تانية، الكلمة محبوسة ومعتقلة ومرهونة في أوطاننا. لكن الدول اللي اتقدمت عننا حكامها بيتناقشوا معاهم عادي، والناس بتكلمهم وبتعارضهم وبتهاجمهم، بل وأحيانا بترميهم بالدقيق زي ما حصل في فرنسا. Une femme fait irruption sur l'estrade, arrive à 1 mètre de lui et asperge les ouvriers agricoles, les consommateurs qui demain diront vous aviez le glyphosate, vous le saviez, vous n'avez rien fait, ils me regarderont les yeux dans les yeux. Ils iront pas vous chercher. Non mais d'accord. Mais vous me dites nous on est calme. Non, mais moi non. Attendez, vous êtes calme? Oui, je suis calme moi. Je m'adresse poliment. Non, vous m'avez sifflé dans le dos depuis tout à l'heure. Non, vous m'avez sifflé dans le dos depuis tout à l'heure. Donc, je suis content. Attendez. المعادلة لازم تكون واضحة في أذهاننا بلا أي لبس. كلما فرض الصمت على الشعوب كلما تأخرت وانهارت وتدحضرت، وكلما تكلمت الشعوب بحرية كلما حجزت لها مكانا متقدما. كده الحكاية بلا نقد ولا إبرام. بنحكي الحكاية دي الليلة ليه؟ لأن الليلة مات علي مختار عبد العال الشهير بعلي القطان، الله يرحمه. انتقل إلى جوار ربه. علي القطان اللي قال لمبارك اتق الله، انتقل إلى جوار ربه وبقيت كلماته اتق الله، الكلمات التي تليق بأن تقال إلى كثير من حكام العرب. باقية هي الكلمات، فاللهم ظله بظلك يوم لا ظل إلا ظلك، فقد قال كلمة حق في وجه سلطان جائر. الله غالب.